اليوم الفطور من وين؟ من عند On The Wood على الحطب، brand على المستوى الرفيع، عنده 12 فرع في الامارات وثلاث افرع في عمان. بدنا نجرب منتج جديد عندهم اسمه دبي كنافة. شوفوا لي على هالمنظر هذا، بسم الله ما شاء الله، والله حرام تتاكل هي من كثر ما هي منظر برستيج. بسم الله. wow، انا شقد مغطي اختراعات لل pistachio مع الشوكولا، هاي صراحة من أروع. العجينة جدا جدا خفيفة، الكنافة والشوكولا جدا جدا واضحين، حتى عم بحس انه فيها جبنة. هذا الاختراع ضروري جدا تجربوه، ضروري جدا. بتعرفوا ايش صار بدها؟ قهوة اسبريسو من المطعم حصرا. الله على مزيج الحلو مع القهوة، شقد بحبه. هلا انا ما بدي ثقل، قلت 10 قطع على الخفيف بس مشان ما نكسر الرجيم تبعنا. شايفين شايفين طريقة بعملان هالقطعة هاي جدا جدا لذيذة، شلون بيحطوا عليها المكونات، بعدين الشوكولا، بعدين بيطلعوها من الفرن، يعني جميلة جدا. اخر تنتين بدنا ناكلهم بهالطريقة هاي. شوفوا لي على قطعة هالبرجر، بسم الله. والله انا شكله بدي اطلب 10 ثانية. طبعا هذا كان فطور اليوم، فطور خفيف نظيف، ما تقلنا نروح نلحق نفطر مع الشباب. ان شاء الله يكون عجبكم الفيديو، وكالعادة يا سادة صلاة الحبيب تجلب السعادة.